الله تعالى وبركاته. بصح بضاعة الحاجة هذه. الحومة يعيط لك. انا هذه اللي قنعتني رحمه، هذه دي كاع شابة هذه. هذه شابة كاع شاكاين يا واسمك. الله يبارك. شكون فاتت عليها ما شوف. هاي لك السلعة كي دايرة، هاي لك. كريم ابو عزيز اهلا بك. نابي فراس اهلا بك. احلام صاي نابي فراس خلاص خلاص راني كاشيت لك. سدرة المنتهى كي خرجتي. مامي حمزاوي وحده فيكم راح تخرج صاي. ميراج الليلي راكي في الشك. نعدتها لكم. كريم ابو عزيز ونابي فراس هذو راهم زوج الاولين. قعدت بيناتكم نتوما في ثلاثة. ام رامي الثاني toujours الله يبارك معنا. ام اسحاق مادلين كويزين قصيرة هوفا احلام. يلا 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 ليندا ام جي طلعوا طراش تشوفوا معنا la qualité الفخامة. وعليكم السلام ورحمة الله. شش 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 ودي هذه تديها غير الماماي غير العزيزة la France وليدي. اخر ما انتجت الساب. شوف السلعة. قال لك اللي عينه في اللو يبكر له الحاج. ايه وليدي. Wishing happiness سمراء SR. مساء الخير مساء النور مرحبا بكم. الله يبارك. اليوم عندنا بضاعة ثانية منظمة جماعة، شوية solde مخلطة على شوية جديد على شوية امورات على شوية كذا منا من هيه. ارحي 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 جيب لي المانكات هذوك ديرهم هنايا. وسيلي ويسلي ازاد ويسلي شنايدر قلت لك راني هنا. Oui je sais بلي راكي هنا. مرحبا بكم جماعة. السلام عليكم. اسمع لا ما زدتش قلت لك عرمها يا ودي تمك عرم عرم عرم. حط السلعة الناس تدي. وش بيك هذا؟ حط السلعة للناس هكذا هكذا. نشتي السلعة معرمه هكذا هكذا هكذا. تحياتنا تحية عطرة أزفها إليكم مباشرة من بازار ولد حدا. يلا يا جماعة طلعوا كثروا ال partage les commentaires ال j'aime كذا منا من هيه. يلا نبداو بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم عندنا ومرحبا بنا عندكم toujours كالعادة في ال live الأفضل والأروع والأمتع والأحسن وكل شيء وكاع الشكاين. live ولد حدا ناس ملاح العاقل هايل كذا منا من هيه. وكما على بالكم toujours ولد حدا مخلطها مشكشكها بربوشه بالحليب بالزعتر. كما هذا ذاك النهار جبت له عيش قال لك يا العيش فيه الفول والحمص والعدس تشوكا هكذا. اليوم راه عندنا عيش فيه الحمص والعدس والفول والفرماس والقديد كلش كاين. نقالهم الدجاج بالصفايه هكذا بالضربه كنت نلقى بالصفايه toujours la hauteur. Oui mère تيريزا mère تيريزا ام تيريزا بويا. حطيتها ثاني راحوا قالوا يدوا بالحبه ثاني. مش على بالهم بها. عادي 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 هاني جاي. بسم الله يا ربي نبداو يا جماعة. يلا ها كثرونا ال partage. نبداوكم بال claquettes. هانا نظمناها لكم. فوضى صرات اليوم لهيه. لا نديرناها هنايا اي منظمة مشكشكه 45,000. جبناكم كاع les tailles ومازال. عطاك تشوف عطاك اروح اروح عادي عادي. اللي داو المفردين اليوم يا جماعة يولي واه بالغم على ما عن قالت لك تضحك. يا ريح خلي التليفون تاعك تجي معايا. هذا اروح انا انزل انزل. انا جاي فوقي. راه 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 اجي عيسى. اجيب الصغيرة ثانية يا رحمن تاع الصغار تاع الصغار. هاي لحقت السلعة سخون هذا وين من زين الشعب الزين. واش هكذا جيت مليحة. يلا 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 يا madame partage partage maximum partage maximum partage. خاوتنا مرحبا بكم عند ولد حده العاقل ناس ملاح. الولد الفاميلي. بسم الله بسم الله بسم الله وما شاء الله بسم الله. قدم قدم لهم. جات بضاعة جات. لحقت سخونة من l'usine للشعب الزين. تجيب عين البقرة والزبيب. قريبا قريبا دوك يبدا رمضان برك بربي ان شاء الله. اي وري لهم شوف هذيك تاع الزليجه، هذا couleur مش مطروح. قلت لك يا ودي هذا هو الشباب كاع. مطروح اي زيد اطرح لهم نقعدوا مخبيين. افتح معايا الحاجة قاعد تفرج فيا ده يعني. سيرجيو طاكيني. شوفوا يا جماعة افتح هذه الكادي، هذه كادي، هذه يلبس راجلك ووليدك يا اخي، راجلك ووليدك. شوف السلعة كي دايرة يا وليدي، شوف السلعة كي دايرة. 45,000 على بعضها يا وسمك. زيد وري لهم البيما كذا منا عندنا هذه تاع الزليج قلنا كاين les couleurs هادو كاع 45. هي هذه تاع الشابة هذه 29، فيها من 29 حتى لل 34. شوف الصغيرة هذه تغير، هذا هو الصغير ويغير. ها شوف طراش يا جماعة، قلت لك انت ما شفتش الكلاكيت مع هذه خرجه جديدة كاينه يا وكلش فيها حتى كبيرة. يا هي ها فيها الكبيرة فيها الصغيرة. ها هي رواحوا برك رواحوا برك، كلش كاين كلش كاين مع les six. وري لهم جبنا لكم les six اليوم ثاني ربي يبارك. affaire سنين هذا راه داير ضجه، حاجة اللي دير ضجه كاع نجيبوها لكم متوفرة. مرحبا بكم. السومه 25,000 الحبة. بلغ السؤال الام محمد يا بلغ ربي يحفظك شرف. رومي ميمي مرحبا بك. الزليج مع الذهباني يا كلش كاين، احنا مخلطينها كاع. خبينا كلاكات العطلة بربي ان شاء الله. واش اليوم كلاكات برك؟ لا لا مازال سلعه كاينه. 10,000 نروحوا لكم منا. قالت لك عندكم غير كلاكات اليوم يا ودي راكي تزعقي السلعة راهي. اني جاي صح. عندنا هذا اسمه هذا جماعة كانوا يبيعوكم فيه 100,000 و90,000 و80,000، راه 60,000 للقطعه، 3 ب 150,000. عندنا كاع les modèles هذو صاي 3 ب 150,000. ماناش ملاح ماناش ملاح ادي. قالت لك خويا احنا ماشي بونكا. هايلة هذه عجبتني. اسرقي راجلك واش ندير لك انايا، واش ندير لك انايا. اللي يشتري جماعة راه متوفر بقوة الكمية. ام ايمن اهلا قناة شوفي من دارك وراكم كلش. سيفو احمد عندي كلش. نروحوكم دوكا للجمال، وكي نقول لكم جمال ماشي جمال راجل خالتي، جمال تاع ساعة. جماعة la marque سيب كليبسو minute la cocotte سيب. تيكوني واش معناها la cocotte سيب و la cocotte تيفال؟ واللي ما عندهاش راجل واش دير؟ هات شري راجل ولا دير راجل دبر راس. انا واش ندير لهنا؟ شوفوا جماعة made in France en plus fabrique en France، سما ماشي fabrique en China made in France، هذه made in France fabrique en France. بسم الله ما شاء الله سلعه وسومه. على بالي بلي باعوها لكم ب 3,400,000 و 3,800,000 و 4,500,000. راحتكم معليش. عندنا تيفال يا جماعة وعندنا الساب. عندنا التيفال هذه اللي ما تبغيش هذه كاع الغالية فيهم وكاع الشابة 3,450,000. بصح واش فيها هذه يعني مع le vrai تيفال، كي نقولوا le vrai تيفال يعني le vrai تيفال، ومعاها الكسكاس le vrai تيفال، en plus المقله le vrai تيفال démontable اوليدي. شوف السلعة كي دايرة تديمونطا صاي، تبغي تخبيها تبغي كذا منها. هاي ليك شوف السلعة كي دايرة. التيفال تيفال يا جماعة، كي نقولوا تيفال تيفال هذه 3,450,000. عندنا les modèles الاخرين اللي هما هادو، هذه 4.5 لتر، 6 لتر، 7.5 لتر، 9 لتر، كاع هاهم les modèles. عندنا من 25,180، 26,100 وقيل، 26,160، 2,850، الكبيرة 9 لتر 2,850,000. جماعة هذه بربي ان شاء الله اللي ما عندهاش كوكوطه غير تزرب. اخر مرة ساومت فيها الكوكوط ساب كانت ب 3 ملايين و500، 3 ملايين و600. هذه راهي original France. شوف السلعة كي دايره، شوف hop hop، السلعة كي دايرة ولا سهلة الفتح سهلة الغلق. الطياب ما نهضروش عليه. لا سمح راجل، لا تزعق ولا نروح نروحوا. لا، قالت لك الماركة يا خو، يا ودي هي امال شنو هي؟ ربي يلحقنا ان شاء الله، يا ربي يلحق جميع المؤمنين يا رب. هذه الشابة تاع كل شيء، هذه اللي فيها كل شيء، ها كاع صوالح اللي فيها ها. وهذه لازم اللي تديها جماعة تكون تعرف الطيب باه نكونوا متفاهمين. شوفوا يا جماعة، من فضلكم من فضلكم، حتى وعندك صوارد سيداتي وما تعرفيش طيبي غير ما كان لها تجي، من فضلك. ايوه انقذنا. شوف هذه وش راح تقول، شوف هذه وش راح تقول يا وليدي، شوف الحية هذه وش راح تقول. تيفال سهلة للفتح بيد واحدة، facile à ouvrir d'une seule main. يا وليدي اسمح لي، تشوف متينة، ضمان 10 سنوات، آمنة، نظام للسلامة بخمس وظائف، ضبط محكم لخروج البخار، سريعة حتى في واثنين X. يا ودي صح. يا زيد شوف شرم عطاوهم فاني. يعطيهم حتى شنو هي كتيب. يا باش يطيبوا. هذا الكتيب الصغير يا وليدي فيه الوصفات من المطبخ الفرنسي اللذيذ. cuisses de poulet ام خويتي، filet mignon، ارواحها filet mignon، canard طيبونا شوي، canard aux olives، filet mignon de porc يا وليدي، طاجين de dinde، burger de porc. c'est quoi le porc الحاج؟ choucroute، والله غير اسماء ما، roulé de dinde façon cordon bleu. ايه cordon bleu الحاج، هذا راه غير واحد ها saucisse à légumes divers. Saucisse، تعرف شنو saucisse؟ المرقاز بالخضر، poulet citron gingembre. ايه poulet citron، كش ما واحد ياكل poulet citron. قالت لك la porc الحلوف اخا عبيد يا ستار. هيا ما تديوش lapin، le lapin، انا ناكلو lapin à la crème، poulet au curry. ايه الكاري هذا تاع اسمه اخا، لا قالت لك الحلوف. ossobuco، هذا ossobuco de veau. Beaucoup de veau، beaucoup de veau، تروح الوهران تسمع غير beaucoup de veau. Pot au feu، خليه pâté de foie، poulet، كسكس. حتى le كسكس راه حاضر. Bœuf bourguignon، هذا تاع البرجوازي، هذا البرجوازيين هذا. كافيارا يخا كافيار، بطاطا بطاطا صح des كافيار وليدي، وين تلقى compotée de choux rouges وليدي، باكولي بروكلي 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 باكولي، endive colombo. يا ودي والله les endives يا ولد العدس وبدلوا له اسمه يا ابو قلب. Lentilles aux légumes d'automne et chorizo يا chorizo لا rizo. هذا تاع هذه الحمراء. ايوا. والله مش كيف كيف. تيفال مش كيف كيف يا وليدي يا. يعطيك. Je fais des progrès يا وليدي، je m'équipe، les céréales، les bio، les légumes، pas de larmes يا وليدي. هاي هاي نحن علينا نحن. ها نحطوا لهم لهنا. ما عندناش الجماعة قناة ولد عدا للطبخ. كراتا بالحلوف، الله يحفظ يستر حاجة السامعين. Le porc c'est الحلوف. ها اللي ما تعرفش طيب، قالت لك شكون اللي فيها دخل مفاجأة في رمضان. والله تاع كارولين. فيها كاين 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 كاين. رمضان. هاد الكتيب هذا نديوك شمن نديرو بها فيرات في رمضان ان شاء الله. نبات بعوض 100,000. قليله راه تيفال وقالي. صاي ها من les modèles، عندنا 8 موديلات يا جماعه. Les prix 4 3 3 ملايين 450، 2 ملايين 660، 2 ملايين 660، 2 ملايين 850. Vive البوزلوف ولادي نابي في راس، نروح نقرا عند 2 ملايين و800، 2 ملايين 780، 2 ملايين و580، 2 ملايين 850. J'ai compris un peu، oui. تمارين فيزياء donc علاج charcuterie هو انه ربي يحفظ ويستر. هاودي خلينا منهم، يا ياكلوهم ما نحلوهم شيء على بيرا صارينهم هكذا، روحوا روحوا ياكلوا. يا حفيظ يا ستار، قطع الصفحات اللي فيهم سيء الذكر هذا اللي ذكرناه. هذا وين دروس الدعم؟ ها اللي يحب دروس الدعم في الفرنسية يجي، انا هنا pas de souci، ما عندناش مشكل. جماعة l'affaire اللي اليوم l'affaire هذه يا جماعه، واليوم مسكينه تجي عقبه كذا وتتردخ النخلة. l'affaire النخلة l'affaire يا جماعه، الحجم الكبير والصغير. قالت لك نابي فراس انا استاذه فرنسية وقررت نستقيل في خاطر ولد حده. Non non، c'est très mignon الحاجة رواحي. 100,000 يا جماعة النخلة تاع جماعة اللي يزيدوا عليها بزاف راهي ب100,000 متوفرة، كمية كاينه، les modèles كاينين، راهي بصومي لي وادعي لي يا جماعة. هذو رانا طلقنا لهم les prix اللي كانوا يحوسوا عليه. عندنا هذه الحجم الكبير، هذه 790,000، تتحل 360 درجه، 360 degrés، c'est bon. انا خلاص دوك نكمل live en français. Panineuse هذه 301 تخدم les gaufres et cetera et cetera، راهي دير 450,000. En plus de ça هذه 250,000، 2500 دينار. Les pétrins عندنا بزاف les modèles يا جماعة. جبنا المقلاة الهوائية Sonashi؟ Non، y a pas Sonashi، عندنا غير Multi Smart. Y a beaucoup de modèles parce que قول لي هذه 13,500، 1 مليون 350. Voilà comment ça prendre. Oui, eh oui, eh oui. هذه 2150، 2150 mille، 2 مليون، قلت لك 2 mille اخا. هذه ب l'afficheur يا جماعه، الحية ذرت الجاره، المهم مش قاعدة مرة هاي. Et voilà جماعه، الصحة عندنا واسمهم هذو les pétrins، قلنا les pétrins 2,590,000، 2,670,000، 2,670,000، كيف كيف، c'est le même. هذه 1560 جماعه، ها تاع الزواوله نتاع امورات، ها الصغيرونه ثاني تاع راسو رويس. شوف تراش القضيه، ربي يبارك، شكون démarrer اخا اخا. ها فيها les vitesses كذا منا. ها déjà c'est pas cher، هذه 1560,000، كندير حتى ل 1900. هذيك هي ثاني 1560، c'est le même مع هذه. ال double crochet ثاني متوفرة toujours. زيد هذه هي كاين نسيت جماعة، هذا طلقناه غير العشية سومتو، هاي خلاص ربي يبارك ما كانش. هذا 350,000، 301 490,000 ثاني بال inox، حاجة شابة لوزية. هذا الموديل درنا له غير 190,000 يا جماعة، en plastique كامل. اجروا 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 اجروا. هذا قداه 200 350 mille، وهذا 330 mille اللي فيه السفيفه هذه نتاع les affaire ات هذه turbo. ça y est زيدني 380 لا غطارو به اليوم. ما تنساوش باللي السروال راه متوفر. هات لي تشوف، هز تشوف، هز لي الماركات هذوك ارواح جماعة. السروال بصحتكم اللي داو الصباح. ها انا زدنا جبناكم les tailles. شوف دراش، شوف وليدي السروال ربي يبارك. عندنا غير المانكات صغار يا جماعة، ما جبناكمش المانكات الكبار. ها هو هذا لما كاش غدوه نشوف تاعي ماركة صغيرة تاعي. 40,000 يا جماعة، 40 mille، 40 mille. هام les modèles كاع les modèles. اها صبحوا نساوين مساكن اللي مشريو ياكلوا على بالكم الذر مساكن يخرجوا بكري. ها الكلاكات ما تنساوش، قلنا جماعة راهي ب 45,000 متوفرة. هذه هي. تصبحون على خير يا جماعة، روحوا روحوا ترقدوا روحوا. هيا تهلاونا في رواحكم، تلاقاو ان شاء الله في ساعة زينة. اللي غلطنا معاه يسمح لنا، واللي غلطنا معنا راه مسامح دنيا واخره. السلام عليكم.